السلام عليكم ورحمة الله، يا أهلا وسهلا بكم. النهاردة إن شاء الله هنعرف خطوات مبسطة لدهان الدوكو أو الدهان الناري. الدهان الناري أو دهان الدوكو من أنجح الدهانات لتحمله للحرارة والرطوبة والاحتكاك والشمس والعوامل الجوية المختلفة، علشان كده بيطبق بنجاح في دهان السيارات، احنا بنسميه في مصر الدوكو. تمام. من مميزاته ان هو بيطبق على مختلف الاسطح، على المعادن وعلى الاخشاب وعلى البلاستيك وعلى الحوائط، معمر. ولكن من عيوبه ان هو لا يمكن تطبيقه الا باستخدام مسدس الرش. اول حاجه لو عايز تنفذه على الخشب لازم تصنفر خشب كويس جدا وتسمك رؤوس المسامير، وبعد كده تعمل الخطوات اللي هنشوفها مع بعض. اول حاجه انا عملت زي غرفه صغيره كده، شايفين من المشمع، تمام، بحيث ارش جواها والرش ما يبوظش الدنيا او ما يبهدلش المكان اللي شغال فيه. دي كده عبارة عن قاعدة دائرية، دي أساسا جايبها من المستلزمات الرياضية، بتقف المفروض هنا كده وتلف. تمام، فأنا جبتها عشان أحط عليها الشغل وألفه أفضل يعني. الخطوات اللي هتتبعها في الدهان الدوكو أو الدهان الناري 3 خطوات أساسيين. أول حاجة البطانة أو الأساس، تمام، بعد كده المعجون، بعد كده الدهان الناري أو الدوكو اللي هو الوش الفينش النهائي. تمام، دول ال3 خطوات الأساسيين. طبعا ما تنساش وانت شغال لازم تستخدم الفلتر، ده الاساس او البطانة اللي هي فيلر، وهنضيف ليها تنر. حطينا البطانة وطبعا لازم نصفيها بالمنظر ده بالمصفى. لو ما عندكش المصفى دي ممكن تستخدم اي قطعة قماش بحيث تصفي البوية بتاعتك قبل ما تشتغل. اول حاجة بتبدأ بيها هي رش المناطق الضيقة، بانك بتخلي الفوهة بدل ما هي مفتوحة تخليها مقفولة عن طريق المسمار ده او المفتاح ده، بقفلها كده. تمام، وابدا ادخل المسدس جوه وابدا ارش المناطق الضيقه. طبعا المطلوب ان اول خطوه في البطانه ان السطح يتشربها. طبعا في ناس بتحاول تقفل مسام السطح من اول خطوه، لكن مع احترامي الشديد لكل الناس، المفروض ان البطانه الهدف منها ان هي تكون خفيفه عشان السطح يتشربها. بعد كده بقى تقدر تقفل وتبني الشغل بتاعك كله، بس لازم تكون البطانه متغلغله جوه مسام السطح. لو لاحظت هنا كده هتلاقي ان السطح هنا المسام بتاعته لم تغلق، يعني ما اتقفلتش من اول وجه، لكن السطح اللي هنا مقفول من اول وش. هو ده الام دي اف، السمك السطح بتاعه بيبقى ناعم بيتقفل على طول من اول وش بطانه، اما السمك فبيحتاج له وجهين او 3 من البطانه عشان تقفل المسام بتاعته. عشان كده وانت بترش ممكن تقرب المسدس ومش هيحصل تسييل لان السطح بيشرب على طول الدهان. اما لو بتشتغل على سطح مسامي فبتبعد المسدس حوالي 15 سنتي. لو لقيت ان الدهان بتاعك محبب او بيعمل زي رذاذ كده ممكن تقرب المسدس شويه، ولكن لو لقيته بيسيل طبعا هتبعد المسدس المسافه حوالي 15 سنتي. احنا كده دهنا وجهين بطانه مع تمام جفاف كل وجه. دلوقتي هنصنفر صنفره كويسه جدا وبعدين نبدا نمعجن. بعد الصنفرة الجيدة جدا هنبدأ نعمل خطوة المعجون. هتطلع كمية مناسبة من المعجون، معجون الحديد، وبعدين تضيف حاجة بسيطة كده من المجفف وهتبدأ تقلبه كويس جدا. معجون الحديد فيه منه اللون ده، اللون الرصاصي ده، وفيه منه اللون اللي هو النبيتي. تمام، وكل واحد يعني تبدأ تقلب المجفف كويس جدا.
طبعا الميزة في معجون الحديد ان هو عنده المقدرة على اخفاء العيوب، يعني زي دي كده شايفين كل الحاجات دي عيوب في الشغل، فهو بيقدر يخفيها بشكل كويس جدا، وفي نفس الوقت شديد الالتصاق بالسطح. بعد المعجون ما بيجف ببدأ اجيب قطعة خشب واثبت فيها الصنفرة، واصنفر المعجون كله تماما بصنفرة مثلا حوالي 200 او 220 بحيث يبقى ناعم جدا ومظبوط. بعد كده هبدأ ادهن السطح كله تاني فيلر، وجه فيلر، واسيبه للجفاف. بعد كده بتيجي بقى مرحلة معجون التلقيط. بتجيب معجون عادي خالص بتاع جدران عادي تمام، وبعد كده بنضيف له شوية غيرة. طبعا بنضيف غيرة عشان يلتصق بالسطح، هو على الجدران كويس بدون غيرة، لكن هتستخدمه في الأخشاب في أي حاجة لازم تضيف له غيرة. وبعد كده بنضيف شوية زنك أو سبيداك، وتبدأ تقلب المعجون. معجون التلقيط ده للحاجات الصغيرة اللي هي خرابيش، حاجات بسيطة ما اتمعجنتش من معجون الحديد تمام، فبتبدأ تمعجنها بالمعجون اللي هو الخشب العادي ده. ممكن ناس تعمل معجون بلدي اللي هو من الغرة الطبيعي عادي، بس طبعا احنا عاملينه هنا لان في ناس في الدول العربية ما عندهاش الغرة اللي هو بتاع مصر. هو الميزة في الكارت البلاستيك ان انت بتقدر تلفه في المنحنيات الضيقة دي بالمنظر ده بسهولة قوي، يعني افضل طبعا من السكينة المعدن. كده انا صنفرت الشغل بتاعي واصبح ناعم جدا وتمام مظبوط. ابدا بعد كده اجهز الوش النهائي اللي هو دهان الدوكا او الدهان الناري. بخفه بنسبه 1:1، يعني 1 تنر لواحد دهان ناري او دهان دوكو، وابدا ارش السطح بتاعي وجه ووجهين وثلاثه على حسب ما يستر ويظبط معايا. الخطوه اللي بعد كده هي ورق الذهب. هجيب الميكسيون او الميسيون، ضيف له شويه لون عشان يبان، وبعدين هبدا اجيب رولة مائية عادي، واخد كمية كده بسيطة تمام، وبعدين ابدأ اصفيها كويس جدا بحيث ما تسيلش مني وانا شغال. وبعدين اجي على السمك ده كده وابدأ افرد المكسيون بتاعي. طبعا في فيديوهات على القناة كتير عن ورق الذهب وطريقة لزقه باستفاضة. تقدر تدخل على قوائم التشغيل وتبحث عن الدهانات ورق الذهب، هتلاقي فيه فيديوهات كتير جدا عن لزق ورق الذهب، وكمان عن الدهان الذهبي المائي. بعد 10 دقايق بالظبط بيكون المكسيون خلاص جف، تحط صباعك كده تلاقيه بيشد معاك، خلاص كده جاهز انه يستقبل ورق الدهب. دي كده النتيجة تمام. طبعا الذهبي مش باين قوي لان مفيش انعكاس للضوء. طبعا ورق الذهب لازم تعمل له حماية، فممكن تستخدم ورنيش الدوكو او اللاكر تمام، او ورنيش السينيه، او الحماية البلجيكي اللي انا بستخدمها دي، او ممكن تستخدم كمان الجمركة، وممكن ترش الحماية بمسدس الرش مفيش مشكلة، او بالرولة زي ما انا بشتغل كده. طبعا لازم تعمل تجربة بالحماية المتاحة عندك في بلدك وتشوف تأثيرها على ورق الذهب. دي الحماية اللي أنا بستخدمها، حماية بلجيكي.
طبعا لو انت هتشتغل او هتمارس موضوع الرش، فانصحك انك تعمل تجربة مصغرة قبل ما تشتغل في حاجة كبيرة. وهيظهر دلوقتي فيديوهات على اليمين وعلى الشمال، الفيديوهات دي هتفيدك في طريقة استخدام مسدس الرش. تمام. وكل ما يلزمك لو انت عايز تحترف موضوع الرش، الفيديوهات الاربعة اللي هيظهروا دلوقتي يا ريت تتفرج عليهم، لانهم هيفيدوك كتير في استخدام مسدس الرش، والموضوع طبعا بيحتاج بعض التدريب. وهسيب لك كمان في شريط الوصف قائمة كاملة عن الدهانات، تقدر تدخل فيها وتشوف أنواع المعجون وبعض الدهانات وكمان استخدام ورق الذهب. دعواتكم لينا بالتوفيق، اللهم اجزيه خيرا في الدنيا والآخرة، والسلام عليكم ورحمة الله.